عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ورجعنا لكم بفيديو جديد وبحلقة جديدة من قناة رسول العلياوي. طبعا شباب انا الطيور مالتي فتحتها مثل ما جاي تشوفون، طيوري فتحتها والطيور انا دشرتها البارحة كلها. الطيور هاي البارحة كلها مدشرها انا الطيور، ضب اكل عن المحطات واصعدها وانزلها المغربية شوية مشيتها شوية يعني اطفر بيها مثل ما جا تشوفون. شوفوها لازم طير على كيف وياه. هاي التارة كلش قوية. عند هاي حبستها لان هاي الطيرة شوي متوجعة، طيرة يعني تحوط لو شنو. هاي الطيرة اجت شوفوها ما شاء الله كلش يعني صحتها تمام. وذيك لا، ذيك الطيرة لا عزلتها خطوة لي لأنه الطير ما جاي يشوفون. شوفوا جاي يطفر فيها الطير. عندي التارة هاي، التارة هاي بعد ما أدري شلون طلع. هاي طبعا هذا مو مفتوح إشكال الطارة قوية. هاي أنا قلت ثبت ذني لأن ثبتني يلا بحمام طيور. بس يلا ما راح اطيرهن، بس اقومز بيهن. وهاي الارفلية والله حتى حرامات انا وجعاني وحبستها بهذا القفص. وعند الزاجلة نسل، هاي الزاجلة وهذا فحل. طبعا شباب والله من اول ما جبت عبالي طيرة. هاي طارتها هاي الطاري بس يطير. هذا الحمام مال هذا الطاري بس يطير، بس تنازل بس تصعد تشلبها الحياطين وهاي. يطلب جو مثل ما جاي تشوفون. هسه بس اقمز بيه. شفتوا التار يريد بس نش، الا ما الارفلية حطت هنا كان طارت وياه. طبعا انا ادبلي نكل على المحطات اخليهن ياكلن. والبارحة كله من الصبح للمغرب طول ساعة تلهم مي وادبلها ونومها فوق المحطات. نومها فوق المحطات يعني الطير هاي طبية لهاي الارفلية تاكل. عندنا جاي ياكلن فوق. أنا هاي كلش الفحل هذا نجر. هاي يمني يصبحوا له دارسينية، والبعض المطاجية يصبحوا له بأحمر، وهاي بيهم يصبحوا له دقدقة بس راس. احنا يمني العفو يمني يصبحوا له دارسينية، بس أنا أقول دارسينية هو فحل سويته طيرة سحله دارسيني. مثل ما جاي تشوفون هين ذاك قدامنا يطير فرخات تور مصبغة. دائما تعبر هنا والشي طير الى غربنا وياخذ المالاتي. شوية نخرج بيها. طبعا شباب يعني انا طيرهن وانسلم. عند الارفلية كلش قوي. هذا مثل ما جاي يشوفون جاي بروحه. انا محطاطن على هاي طبعا يجي الناحية.
خلينا نطلع الفريق. طلع الفريق. تشوفون ده اللي حاطين على البيتونة. رجعنا لكم شباب، لأن طول الرجل ما كان محطات، بس مو يعني قبل من قطعة المقطع كان هناك، بس من سدد المقطع اجنا ونزلن. يعني سدد المقطع لما ما اقدر اصور لكم بيتونة عالية، فعلا من الجوال خلاص اصورهم. مثل ما شفتون شلون طارة، يعني هاي عادة انه يعني كشمه، بس طار بعد شوي غريب. طارة نزلت نزلة هيك كذا، قلت خاف نزلت جوا انه هيك نص الدربونة، بس لا الطائرة طلعت فارة منه مفترة عاقة فوق البيتونة. أنا يعني بالنسبة لي أجلتي فوق البيتونة أحسن منهم. يعني الطير شفتوه طلع على البيتونة حق، لأن يعين مكانه ويأكد أكثر على البيتونة. يعني حتى لو هيك الطائرة ينزل طق طق بنص البيتونة عادي شعلي. يعني هنا يعني مثل ما جا شوف السطح شوي صغير، مو يعني السطح عريض، إنه 4 كاشيات. فالطير يعني ما ياخذ راحته. أنا راح أعرف إن دشرن باعوا هاي فتحت وياهن، نزلت بيش عقطت على المحطاط اجت بس استعزلها، بس وجعانة هي خطية شوي. وهنا شباب حلقتنا لهذا اليوم، ما تنسوا لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يوصلكم اي شيء جديد. ويلا شباب، في امان الله.